بنشيل كله، بس بدي التابلو. يلا مو المعروف مروان. يلا وبدنا نسوي الطاولة. دايما النظافة بالأول وبعدين نشتغل، لأنه كله تابع للنظافة والترتيب، وبصفي العقل كمان مرتب. يلا voilà مين؟ لأنه إذا الطاولة منا نظيفة بصفوا إيدينا مجويين. فرجيني إيديك، ميرسي حبيبي. فرجيني إيديك، يا شو نضاف. هي بدي أقري لك شيء هلا هون، وأنت رح أقري لك شيء. يا هلا بتشوف شو رح أقري لك. يا هيدا شو هيدا؟ شي بجنن. ليك مثل طنط ماري. ليك فرجيني أنت، فرجيني. هي شو حلوين، شو حلوين. لا تشوفي شو ناطرك، شو حلو كثير. فرجيني تيو، تيو انا بحبك كثير. زقفه، وليش زقفه؟ ما عم شوف زقفه ولا شيء. يلا يلا اضبط سطر انا. لكن ما نكون خمسة؟ اضبط سطر. خدعتك المعنى احسن منك. لا لا هو رافائيل اخ اخ لا كيف طلع؟ راح فين؟ راح فين؟ يلا رجع عيدها. بدنا نشوف كيف رح يطلع، بدنا نشوف إذا بيطلع رسام. عم بيعمل حركات، إذا بيطلع رسام أما لا. مين طلع رسام بيناتنا كلنا؟ okay، أعطيني حبيبي. مين طلع رسام؟ اسمعوني كلمة، مين عمل ثالث سطر؟ أنا. لا مش أنا. أنا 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 عملت ثالث سطر. ثالث سطر. أنا. أنت ثالث سطر، أزبط واحد ثالث سطر. أوه. تيو بدك ترجع تعيدها. 9. 9. يلا حبيبتي نور تعي ارسميها. طيب شو بيسموها هاي؟ مفتاح ولا شعر؟ مفتاح اوضته. مفتاح اوضتي لجار. والله ما نكون هينين، الشياطين بشكل كثير، الشياطين مش هينين. هو اكثر شيء. طلعوا لي هون. pardon بتزيحي بنتي. صح؟ ولا عملت صح؟ برافو نور. برافو نور. شاطرة يا نور. ايه بحط لك 10 على 10. والله ما عم بمزح، 10. ايوه ايوه. ايه يلا في واحد تاني للدبكة. انا كان انت للدبكة رح اعطيكم من هون. يلا لك شو لبقت له؟ طيب يا plus vite. يلا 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 اسرع اسرع عنجي لفوق. okay okay. شو هالتلاميذ؟ بتسرعش بتسرعش. بسرعة كثير كثير. في موسيقى، في موسيقى. dommage. بدنا نرجع نعمل لهون. خطورة. ثقيل قوم، ثقيل قوم. برافو كملي. ايه ايه ايش ولا ايش؟ 1 2 3. بسرعة هلا. يلا محمد لهون لهون. لمي لمي يعجلوا يعجلوا لمي. برافو انت علمنا لهون. انا بسرعة ولهونيك. ترقصي حلو. ليكو تعتقلكم اعملوا هيك تعمل تيو. عايزتك please، عايزتكم. لك شو رح نعمل؟ اقفي هونيك، اعملوا هيك ايديكم هاي وهاي. ايسي ايسي ايدك هون تيو، مش مسموح. يلا حبيبي ما بدك؟ اصطفي. ليك شو بتعملوا؟ هلا عباس بدك تمرق من تحت. يلا دقوا. يلا هيدي، يلا يلا. بكره بتتجوزوا عندكم اولاد، شو بتعملوا؟ يلا.